الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 10 من مارس. القوات الروسية تواصل التقدم مع تنفيذ عمليات نوعية في المناطق الخلفية، ضربات تطال مواقع الدفاع الجوي الأوكراني والرادارات الأوكرانية. إضافة إلى ذلك تطورات هامة فيما يتعلق بإنشاء تحالف للناتو أو إنشاء مش قوة عسكرية أجنبية في أوكرانيا يقودها الناتو. تابعوا الفيديو حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة، ولا تنسوا الانضمام إلى القناة. سنبدأ مباشرة من محور باخموت، حيث استطاعت القوات الروسية التقدم بقوة وتثبيت نقاط سيطرة لها في اتجاه إيفانيفسكي. استطاعت القوات الروسية السيطرة على كامل هذه المنطقة باللون الزهري كما تشاهدون في الاتجاه الأجزاء الغربية من البلدة. استطاعت القوات الروسية التقدم على طول هذا الشارع بعمق 504 أمتار، التقدم هنا 507 أمتار، التقدم على طول هذه المنطقة 480 مترا، والتقدم في هذه المساحات الزراعية 375 مترا، إضافة إلى التقدم في هذه المنطقة بعمق 73 مترا. هذا الامتداد يبلغ 1.57 كيلومترا. القوات الروسية تبقى لديها هذه الأجزاء من إيفانيفسكي. طبعا تتواجد هنا بعض القوات الأوكرانية، ولكن في نفس الوقت القوات الروسية تواصل عمليات اقتحامها في محاولة للسيطرة عليها. هنا يوجد معارك كر وفر. القوات الروسية تخوض أعنف الاشتباكات في محاولة للسيطرة عليها، ولكنها في نفس الوقت تتجنب المرتفعات الموجودة في هذه المنطقة كي تكون بعيدة عن الضربات الأوكرانية. فهذه التلال حاكمة، والقوات الروسية تحاول التقدم قدر الإمكان مع استهداف كبير وواسع النطاق لكامل هذه المنطقة لدفع الأوكران للانسحاب. قلت لكم بعد معركة أفدييفكا، بعد تجربة قنابل الفاب لمدة طويلة، القوات الروسية تشن هجمات يمكن قول خيالية باستخدام هذه القذائف وتطويرها واستهداف التحصينات الأوكرانية بها في محاولة إما لقتلهم أو لدفعهم للانسحاب من المناطق. وبالتالي القوات الروسية مع سيطرتها هذه في هذه المنطقة في إيفانيفسكي تحاول حسم ملف هذه البلدة، وطبعا في نفس الوقت تحاول القيام أيضا بعمليات باتجاه كليشيفكا، وفي الوقت نفسه تقوم بعمليات باتجاه شمال قطاع باخموت باتجاه فيينكا في هذه المنطقة. إذا المعارك مستمرة في كامل هذا القطاع، دون أن ننسى المعارك في اتجاه بوداريفكا. المعارك مستمرة، معارك متواصلة. يراهن الروس على استنزاف كامل القوات الأوكرانية في هذه المنطقة، وحين يلاحظ الأوكران ذلك وهذا ما يريد الروس ستنسحب القوات الأوكرانية. لذلك لننتظر، الوقت سيكشف ذلك. التقدم الثاني للقوات الروسية كان في اتجاه محور يمكن قول دانياتسك في هذه المنطقة في نوفوميخايليفكا. استطاعت القوات الروسية الاقتراب أكثر فأكثر من موقع القوات الأوكرانية في الأجزاء الشمالية الشرقية من البلدة، حيث تتمركز القوات الكتيبة الثالثة من اللواء 79. استطاعت القوات الروسية عبور النهر في هذه المنطقة، طبعا تقدم بعمق 110 أمتار وبعرض أقصاه 235 مترا. القوات الروسية تحاول شن هجمات من الجهة الجنوبية وليس فقط حصرها من الجهة الشرقية. ضغط كبير متواصل باتجاه هذا الموقع. الأمر الإضافي الآخر، هجمات كما قلت لكم بالأمس هي الأعنف، ضربات هي يمكن القول الأكثر شراسة باتجاه الأجزاء الغربية والجنوبية من الوسط في اتجاه نوفوميخايليفكا. قد تكون محاولات الاقتحام مستمرة منذ الأمس، ولكن حتى اللحظة لا تفاصيل إضافية حول أي تقدم للقوات الروسية. القوات الروسية كما قلت لكم في وقت سابق تحاول السيطرة على هذه البلدة على أهميتها كبرى. طبعا تحاول التقدم لاحقا باتجاه هذه المناطق، مستعينة أيضا بقواتها من اتجاه بابيدا في محاولة للوصول إلى خطوط الإمداد الأوكرانية. هذه هي خطوط الإمداد الأوكرانية كما تشاهدون باللون الأصفر، تأتي من كوراخوفي، تأتي باتجاه سبينيفكا، ثم هذه، ثم باتجاه أوغليدار. إضافة إلى ذلك تأتي من هذه المناطق. لذلك هناك مسعى روسي للسيطرة والتقدم على طول هذه المناطق، طبعا في محاولة لوقف الإمداد باتجاه محور جنوبي دانياتسك. ولكن القوات الأوكرانية كانت قد أعدت تحصينات لهذه المناطق، نشرت الكثير من القوات سبق وشرحتها في عدد من الفيديوهات. كما تشاهدون التشكيلات العسكرية الموجودة بالأرقام للروس وللأوكران على حد سواء. إضافة إلى ذلك سننتظر مع الوقت هل ستصمد هذه الدفاعات الأوكرانية، هل سيستطيع الروس التقدم.
طبعا باتجاه محيط مارينكا أيضا القوات الروسية تعمل للوصول إلى ما خلف هيوريفكا. ضغط متواصل حتى الآن، ليس هناك أي تقدم إضافي للقوات الروسية بعد الذي حصل في آخر 24 ساعة. الأمر الإضافي الآخر معارك قوية في اتجاه كراسنوريفكا. القوات الروسية انطلقت بهجمات من هذه المنطقة للوصول إلى الضواحي هنا. ننتظر مزيدا من التفاصيل والتأكيدات حول أي تقدم روسي في هذا الاتجاه. إذا المعارك مستمرة، القصف الروسي مستمر بشكل قوي جدا، غارات هي الأعنف على موقع القوات الأوكرانية. الأمر الإضافي الآخر فيما يتعلق باتجاه أفدييفكا، الضغط الروسي متواصل، ولكن هناك أيضا هجمات أوكرانية، وبالتالي هي معارك هجوم مضاد من كلا الطرفين. يحاول الروس حسم معركة تيتونينكي عبر الضغط عليها من كلا الاتجاهين. كان هناك حديث عن محاولة أو يمكن قول سيطر على نحو 90% من البلدة، ولكن لا تأكيدات على ذلك، لن أنشر شيئا غير متأكدة منه. إضافة إلى ذلك المعارك في محيط أورليفكا على أشدها. طبعا القوات الروسية تخوض معارك عنيفة في الأجزاء الشمالية الغربية من البلدة مع اللواء الثالث من أزوف، إضافة إلى مجموعات أخرى تم استخدامها إلى المنطقة. الأمر الإضافي الآخر بيرديتشي تبقى كما كانت ستيبوفي شهدنا طوال قبل معركة أفدييفكا وبعد معركة أفدييفكا معارك باتجاهها. القرية تم مسحها، وبالتالي بيرديتشي تتعرض لنفس المصير، ولكن بيرديتشي تعتبر بلدة وليس قرية، وهي يمكن قول أوسع وأكبر، ومساحات القتال بها يوجد مجال للتحرك بشكل أفضل، وبالتالي تتحول المعركة تدريجيا في هذه المنطقة ليصبح مصير بيرديتشي كمصير ستيبوفي. ضغط كبير متواصل من كلا الطرفين للسيطرة عليها. ننتظر ما الذي سيحصل في الساعات القادمة. فيما يتعلق باتجاه سينكيفكا المعارك مستمرة. الروس أحرزوا بالأمس تقدما، ولكن بكل أسف لم يستطع الجميع مشاهدة الفيديو، لذلك أتمنى من حضراتكم دوما مشاهدة الفيديو، أن لا تنسوا الانضمام إلى القناة، ودوما حاولوا البحث عن القناة في حال لاحظتم أي شيء غريب أنه لا يوجد أي فيديوهات نشرتها القناة. فيما يتعلق باتجاه سينكيفكا المعارك مستمرة. القوات الروسية تحاول الاقتراب من البلدة من عدة اتجاهات وليس فقط من اتجاه واحد. طبعا هي تتمركز في هذه الأجزاء من البلدة. فيما يتعلق بالضربات الروسية أحبائي، فكان هناك العديد والكثير من الضربات الروسية باتجاه مواقع القوات الأوكرانية بالأمس. طبعا بالأمس كان هناك ضربات على هذه المناطق، تحديدا نتحدث في منطقة خمينسكي. كان هناك ضربات باتجاه مطار ستار كوستانتينوف، لا نتائج حتى اللحظة، ننتظر حتى ساعات المساء. باتجاه منطقة أوديسا كان هناك 4 ضربات، باتجاه منطقة فينيستا كان هناك ضربتين، وأيضا كان هناك ضربة باتجاه بوكروفسك وضربة باتجاه دوبروبولي. أما فيما يتعلق أحبائي بموضوع الرادارات وغيرها من الأماكن، فالقوات الروسية منذ 3 أيام نفذت ضربات باتجاه عدد من المواقع والرادارات. بداية كان هناك ضربة قوية باتجاه هذا الموقع هنا، سأريكم إياه. كان هناك ضربة باتجاه هذا الموقع، كان هناك مجمع رادار تقوم القوات الروسية باستهدافه. هذا ليس فقط لتأمين الطائرات الروسية ولتأمين ضربات مسيرات ناجحة، إنما يتم اعتبار أن هذه الرادارات ترصد شبه جزيرة القرم وتساعد في استهداف شبه جزيرة القرم، وبالتالي الضربات تخدم عدة أهداف وليس هدف واحد فقط. أما الضربة الثانية أحبائي، فكما قلت لكم منذ فترة القوات الروسية قامت بضربات عديدة على مواقع القوات الأوكرانية، طالت الكثير من المواقع. إضافة إلى ذلك تحدثنا بشكل كبير عن أهمية هذه الضربات، ولكن ننتظر ما الذي سيحصل لاحقا، ما الذي ستقوم به القوات الروسية. هذه الضربة أيضا طالت منذ 3 أيام، 5 مواقع بعد تدمير هذا كما تشاهدون الرادار. القوات الروسية استهدفت 5 مواقع منذ 3 أيام للقوات الأوكرانية هنا. تدمير كامل للمعدات كما لاحظتم بالأمس، تدمير نظام باتريوت ويمكن القول معداته. إذن القوات الروسية تواصل عمليات اصطياد يمكن القول الدفاع الأوكراني. إضافة لذلك هناك مسعى فرنسي لإنشاء تحالف، هناك مسعى بريطاني لوضع قوات بريطانية في ليفيف ومنطقة كييف، ويمكن القول تفعيل مواد الناتو بخصوص أوكرانيا. طبعا مع نتيجة النقص في الشبان الأوكران يحاول الناتو الاستعادة بالسلاح جديد وبجنود جدد في هذه المناطق في أوكرانيا. ننتظر ما الذي سيحصل حتى ذاك الحين. أريد أن أشكركم لوقتكم الثمين لمشاهدة الفيديو، وإلى اللقاء.